كمان فدية في بيومي كام؟ 6 مليون دولار. 6 مليون دولار يا غرقطين. طب سيبنا انا هتصرف. هتدفع يا معلم؟ تصدق وتؤمن بايه؟ الخلق دي كلها ما في حد منهم بيتفصل على مليم الا لما اخلص الشغل. انا ما بدفعش فلوس ياض، انا بدي فرص. لا الراجل ده يا جماعه طلع فرهده اوفر بصراحه. لا ما انا فرجته على اميره النائمه وهو نايم دلوقتي، ومش هيصحى غير لما حد يبوسه. انا بوسته على فكره وصحي، فاحنا لازم ننجز. طب يا جماعة الخير، أنا بعت المنتجين مصر واحد ومفيش واحد فيهم راضي يدفع الفدية بتاعت بيومي فؤاد. مش فاهم الراجل ده طلع أكذوبة بقى ولا إيه؟ ايه ده؟ قريتوا الخبر ده؟ تعلن شركة السقالة للإنتاج الفني والمقاولات عن مكافأة لمن يدل على الفنان بيومي فؤاد، والمكافأة ستكون 5 مليون بلس شقة بالدور الأرضي تصلح سكني وتجاري. حلو، نحضر الماسكات ونروح لهم. لا، الطلعة دي عايزة شغل تاني خالص. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. محسوبكم المعلم عربي سقالة. أنا سباكيتي. وانا بولونيزي مافيوزو ايطاليانيتو. لاشاتيمي كانتاري. فيوزو اللي هي مافيا يعني. ماشي. منين حته في ايطاليا بقى انتوا؟ من شارع مارجريتو جنب برج ايفيليتو. الله، هو مش برج ايفيليتو ده لا مؤاخذه اللي هو في باريس؟ لا برج ايفل اللي في باريس، لكن برج ايفيليتو ده اللي في ايطاليا. شوتوميتو. إيهيتو. ايهيتو. إيهيتو. لاشاتيمي كانتاري. شكلك انت طلياني. طيب المهم، فين بيومي؟ بص يا معلميتو، احنا عارفين الاصوليتو، والاصوليتو بتقوليتو توتو على كابوتو. الله، طب هو مش يعني الاول يعني نشوفيتو بيوميتو؟ بسيتو حقيتو، بس خليك فاكريتو، مش بس حياة بيوميتو اللي في خطريتو، انت كمان شفت سكليتو. ماشي. انتوا بقى طالبين كام فدية؟ 6 مليون دولاريتو. 6 مليون في بيومي؟ ماشي، وانا موافق. طيب يا معلميتو، فين الفلوسيتو؟ بس الاول هتنزلوا مع الرجاله بتاعتي لحد تحت، يحاسبوكوا ويعرفوكوا يعني ايه توتو على كبوتو. يا معلميتو بلاش الونشيتو عشان انا بيجيني خنيتو. بيجينا خانقيتو؟ ما تتكلم عربي عادي، ده حطيتنا في فولديزر. هو انتوا لسه شفتوا حاجه؟ ده انا هحطكم انتوا الجوز في خلاط الاسمنت. لو النبي بلاش الاسمنت، انا عندي حساسيه من الاسمنت. عندك حساسيه وانت هتاكله؟ ما تقلقش يا حبيبي، احنا 5 دقايق وهنبقى عمدان وكرانيش. هتقولوا فين بيومي ولا فريكوا انتوا الجوز زي العجينه واعمل منكم 2 بيستا طلياني؟ لا هنون يا معلم. هنون بس هنون يا انا معلم. مد شويه وما تستنطعش. حاضر يا معلم. ايه ده؟ هو ده المكان؟ هو يا فنان. يعني انتوا متاكدين ان هو ده المكان اللي انتوا خاطفين فيه بيومي؟ تفتكر يا معلم انا هقول حاجه جديده؟ وبعدين يعني احنا نقدر نشتغلك بعد اللي عملته فينا؟ ايه العنف ده يا فنان؟ مرزق من يومك يا بيومي. يوم ما يخطفوك يخبوك في نادي. بس الحمار اللي عامل لكم التشطيبات دي حمار قوي. يا معلم، هو كان واد شاب صغير كده، كان اسمه حاجه اصعى. ابراهيم اصعى؟ ايوه ده يا ابني. الله ينور عليك يا ابراهيم، الله ينور عليك. بس في شويه تفنيشات كده هعملها لكم انا بعد ما نخلص الليله بتاعتنا دي. يعني مثلا الحيطه دي
عايزه واد مبيض بحاره على الروقان كده. والنبي يا معلم بالمره كده وانت بتعاين معلش، السقف بتاع المكتب بينشأ عليا ميه في الصيف. طب ما ده كويس، بس هعملهولك. فخر والشطافه بتطلع ميه سخنه نار لدرجه ان احنا بنخش الحمام نعمل عليها شاي. بقول لك ايه، اسره من الاخر. فين بيومي؟ موجود يا فنان، موجود. يا ريتاش ريتاش، ايه يا سيد، في حاجه؟ فين بيومي؟ موجود. خد يا فخر البس ده. ليه هختفي؟ البس واخلص حاضر يا معلم. بسرعه. حاضر. الله. تعالى يلا، الضيوف جم. يا حزني أبا بهلول، مين دول؟ أبا بهلول، في حد داسلك على طرف فيهم؟ حد ضايقك؟ هوجن، انا فرجت على هوجن. يا هوجن يا ابني، العزوبة ضربتني. لا صحيح ضربوني ضرب يعني يا هوجن، هم العزوبة دي اللي ضربوني يا هوجن. هو مين ده؟ ده بيومي فؤاد، بس هو دلوقتي متقمص هوجن. هو بيومي فؤاد. بس بقول لك ايه، هتقول لي هوجن، هتقول لي جون سيما، هاخده معايا زي ما هو كده وانا ماشي، مش هسيبه. خده يا فنان. هاتوا يا رجاله، بس بالراحه عليه، بالراحه عشان الاوردن بتاع بكره ده ما يضربش. والآن مع بطل الأبطال شجيع الشجعان في قوة 1000 راجل، إنه هوجن. أنهي جلنت فيكم اللي ضايق أبا بهلول؟ ها؟ يا ترى أنت ولا أنت؟ لسه عايزه يا فنان؟ لا خلاص ما يلزمنيش. طب يا جماعه استاذنكم انا، بس انا عنده عادي برضه، يعني السقف اللي بينشع ده هعمله لك، والشطاف ده اخليه سخن وبارد، يعني عشان يبقى تعرف تعمل شاي براحتك. السلام عليكم. اتكل على الله، اتكلوا على الله انتوا كمان. شفت يا بابا بهلول؟ شفت الجلنت اللي ضايقك ده عملت لك فيه ايه؟ أني تحت أمرك، تمرش بأي حاجة تانية يا بابا بهلول؟ تسلمني يا هوجن يا ابني، تسلمني. إلهي يحرسك من العين يا هوجن. بس بص يا ابني، انت لازم تهرب دلوقتي. ليه؟ البوليس اكيد هيقلب عليك الدنيا يا هوجن. حاضر. مع السلامة. الله يسلمك. مع السلامة يا الله هوجن. يسلمك. بس في شويه تفنيشات كده هعملها لكم انا بعد ما نخلص الليله بتاعتنا دي. يعني مثلا الحيطه دي عايزه واد مبيض بحاره على الروقان كده. والنبي يا معلم بالمره كده وانت بتعاين معلش، السقف بتاع المكتب بينشأ عليا ميه في الصيف. طب ما ده كويس، بس هعملهولك. فخر والشطافه بتطلع ميه سخنه نار لدرجه ان احنا بنخش الحمام نعمل عليها شاي. بقول لك ايه، اسره من الاخر. فين بيومي؟ موجود يا فنان، موجود. يا ريتاش ايه يا سيد، في حاجه؟ فين بيومي؟ موجود. خد يا فخر البس ده. ليه هختفي؟ البس واخلص حاضر يا معلم. بسرعه. حاضر. الله. تعالى يلا، الضيوف جم. يا حزني أبا بهلول، مين دول؟ أبا بهلول، في حد داسلك على طرف فيهم؟ حد ضايقك؟ هوجن، انا فرجت على هوجن. يا هوجن يا ابني، العزوبة ضربتني. لا صحيح ضربوني ضرب يعني يا هوجن، هم العزوبة دي اللي ضربوني يا هوجن. هو مين ده؟ ده بيومي فؤاد، بس هو دلوقتي متقمص هوجن. هو بيومي فؤاد. بس بقول لك ايه، هتقول لي هوجن، هتقول لي جون سيما، هاخده معايا زي ما هو كده وانا ماشي، مش هسيبه. خده يا فنان. هاتوا يا رجاله، بس بالراحه عليه، بالراحه عشان الاوردن بتاع بكره ده ما يضربش. والآن مع بطل الأبطال شجيع الشجعان
في قوة 1000 راجل، إنه هوجة. انهي جلنت فيكم اللي ضايق ابا بهلول؟ ها؟ يا ترى انت ولا انت ولا انت؟ لسه عايزه يا فنان؟ لا خلاص ما يلزمنيش. طب يا جماعه استاذنكم انا، بس انا عنده عادي برضه، يعني السقف اللي بينشع ده هعمله لك، الشطاف ده اخليه سخن وبارد، يعني عشان يبقى تعرف تعمل شاي براحتك. السلام عليكم. اتكل على الله، اتكلوا على الله انتوا كمان. شفت يا بابا بهلول؟ شفت الجلنت اللي ضايقك ده عملت لك فيه ايه؟ اني تحت امرك، تمرش باي حاجه تانية يا بابا بهلول. تسلمني يا هوجن يا ابني، تسلمني. إلهي يحرسك من العين يا هوجن. بس بص يا ابني، انت لازم تهرب دلوقتي. ليه؟ البوليس اكيد هيقلب عليك الدنيا يا هوجن. حاضر حاضر. مع السلامة. الله يسلمك. مع السلامة يا الله هوجن. يسلمك. مشيته ليه؟ ده كان دمه خفيف قوي وبيضحكني. كويس انه غار، لما يبقى وحشك يبقى اتفرجي على الكابتن انوش. مهم دلوقتي هنعمل ايه في موضوع السحاوي ده؟ هنعمل ايه في موضوع السحاوي؟ احنا بعد الفرادة اللي احنا شفناها دي هننام 3 ايام، نصحى بقى نشوف هنرجع للسحاوي فلوسه، نقتله، نشوف هنعمل ايه. وعلى الله حد يصحيني وانا نايم، على الله. معلش يا معلم، معلش، انا اسف والله العظيم، انا اسف. يوه، احنا الكلام خدنا في دوكه ونسيت اسال حضرتك تشرب ايه؟ لا ما انت خيرك سابق، بترفع عليا سلاح يا امور. انت تعرف انا ممكن اعمل فيكوا ايه؟ انا رايي حضرتك تقتله عشان قله ادبه دي، وتسيبني انا ومراتي نروح. اسكت يا ابني خالص، يقتل مين؟ يا معلم معلش والله العظيم، هو الظاهر يعني ان احنا ما قدرناش حضرتك كويس. وانا اللي ما يقدرنيش ما يلزموش يعيش. انا ممكن اموتكم كلكم. استنى عندك يا سحاوي، انت مش هتقدر تموتهم. انت بتفتحي بقك ليه؟ ابوس ايدك اقفلي بقك. معلش يا باشا، اعتبرها مش معايا خالص، ولو حضرتك عايز نرمي عليها اليمين هرمي عليها دلوقتي حالا. اخرس يالا، ما اقدرش اقتلهم ليه يا حلوه؟ وهتستفيد ايه لما تموتهم يا معلم؟ انت لسه عاوز فلوسك، ودول لو ماتوا مش هتعرف توصل لها. وجهة نظر برضك. ينصر دينك يا مرات اخويا، ينصر دينك يا مرات اخويا. ما تنسيش يا مرات اخويا، لو ما دفعوليش الفلوس انت اللي هتموتي. حلو كده، يبقى متفقين. يخرب بيتك، انت بتقول ايه؟ ها يا فخر، هتقدر تدبر له المبلغ في خلال قد ايه؟ ها يا فخر، ادبر له المبلغ ايه؟ انت عايز تشيلها انا لوحدي؟ بص يا معلم، اللي قدامك ده لا يملك الجنيه اللي يحط بيه بنزين في عربيته. احنا لا مؤاخذه لما الفلوس اتوزعت كل واحد راح في سكه، كنا كده يا معلم، بقينا كده لا مؤاخذه. ولا فيلم البؤساء ده ما يلزمنيش. انا كل اللي يهمني دلوقتي فلوسي ترجع لي. عين العقل يا سيدي المعلمين، بس اديني مهله شهر واحد بس، وانا هرجع لك ال6 مليون دولار على داير المليم. شهر واحد بس. موافق، بس على فكرة لو البوليس خد خبر هعرف وهتموتوا كلكم. على فكرة انا ليا عيون في كل حتة. ايه ده، يعني عندك عينين في قفاك؟ عندي يا خفيف. مفهوم؟ مفهوم يا سيدي المعلم. اديني مفتاح التاكسي اللي بره ده، يلزمني. يلزم ايه؟ انت عربيتي. اسكتي بقى، خلينا نخلص. اتفضل، بس استاذن حضرتك بس في شنطه العربيه في لهلوبه، ممكن اخدها؟ واللهلوبه كمان تلزمني. خدها وغور. نعم، خدها وغور حضرتك. ايوه كده اظبط. سيو. قد الدنيا يا معلم، قد الدنيا. الله يخرب بيتك يا فخر، اخد اللهلوبه. الله يخرب بيتك يا فخر، اخد اللهلوبه؟ ده احنا علينا 6 مليون دولار وتقول لي اللهلوبه؟ يا اخي الله يخرب بيتك انت يا سيد، ما انا كان بقالي سنين ما شفتكش، يوم ما تجيلي بمصيبه. اعمل ايه بس يا فخر؟ اعمل ايه يا اخي؟ ما انتوا من ساعه ما اتنقلتوا اتزفتوا سرقتوا الفلوس دي وانا مش عارف اوصل لكم. ويوم ما اوصل لاخويا الكبير ما
اتعشى منه ياخدني. انت لسه هترغي؟ فكني انا بتشنق يلا. حاضر يا اخويا. بقول لك ايه يا ريتاج، هاتي لي حاجه اقف عليها عشان اطلع فوق افك العقد. حاجه زي ايه؟ لا انا مش عايز غباء، شغلي مخك شويه يا ريتاج. هاتي لي سلم كرسي اهو، كرسي اهو. لا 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 ما تدرينيش. انت اللي موته يا غبي. لا انا مش هسرق. انا دخت يا ريتاج. ريتاج هاتي لي ميه. ميه تاخد بيتنا يا غبي. قوم هات الكرسي ده. خدي انا مش قادر ابص. مش قادر ابص. مش قادر ابص. بيتك. مات ولا ايه؟ مات يا غبي. يا الحمد لله الحمد لله. روح يلا هات كرسي عشان تفك لي العقده دي من فوق يلا. حاضر. هات الكرسي. يا رب يا رب. اسكت بقى. يا رب يا رب يا رب. فخر. ها يا فخر هنعمل ايه؟ ها يا فخر هنعمل ايه؟ ها يا فخر هنعمل ايه؟ ما بس بقى يلا، انت ما بتزهقش. يا فخر ما انت صمتك ده بيقتلني يا فخر، صمتك بيموتني. هنعمل ايه مع السحاوي؟ انا عايزك تمسك نفسك وتسترجل شويه كده، ها، لحد ما اشوف هنعمل ايه في الموضوع اللي ما كانش على الحسبان ده خالص. طب انا عندي فكره. احنا نعمل كمين اللي اسمه السحاوي ده، نعزمه على حاجه يشربها، نحط له تراب الماس، هوب يشربها يموت لوحده. يا الجماعه بتضرب الفيل الازرق ولا ايه؟ انا خايف منها اكتر من السحاوي. بقول لكم ايه، تعرفوا ما تتكلموش خالص، سيبوا لي موضوع السحاوي ده وانا هتصرف فيه. حلو، ده برضه كان عشمي في اخويا الكبير. يلا يا ريتاش، وانا السحاوي لو جالي تاني هقول له فلوسك عند فخر. سلام. ولا نلبسنا الموضوع ده مع بعض، ها، والخلعان منه وبعدين هقتلك. انت فاهم؟ انت ما تعرفش انا بقيت مجرم ازاي الفتره اللي فاتت اللي انت شفتني فيها لوحدي. ما تعملش كده عشان انا بخاف. ما تعملش كده عشان بخاف يا فخر. لا يا فخر بخاف. يا فخر انا ما سرقتش الفلوس، انت اللي سرقت، والسحاوي جالي انا وانا بدات اتوتر يا جماعه، بدات اتوتر، ولما اتوتر الخنقه بيجي له خنقه والنبي بالراحه عليه بقى شويه. بالراحه عليه ايه؟ ده بيركب نمره الخنقه دي من وهو صغير. ده لما كان بيعملها قدام امي كانت بتخبطه بالحله في دماغه بيمشي تمام. ولا طب ما الراجل عنده حق، ما هو ما خدش الفلوس، انت وديت فلوسك فين؟ بعد ما سرقنا الفلوس وقسمناها على بعض قلت بقى سيبك يا فخر من الشقاوه والسكه الشمال وافتح بقى مشروع عمرك. ما تقوليش اشتريت عربيه الترمس اللي كنت بتحلم بيها. ياه، ده كان حلمي زمان يا سيد، بس لما جت فلوس كتير زي ما تقول كده حلمي كبر معاها، وفتحت النادي اللي انت قاعد فيه دلوقتي حالا ده، فخر الشحات FC. FC؟ ايه FC دي؟ يعني FC بس هي بتتخطف كده FC. فخر الشحات فايت كلاب. بس بتعرفش يالا سيد، من ساعة ما فتحت النادي ده زي ما تقول في لعنة كده أو حاجة غريبة يعني. ايه؟ مسكون عفاريت؟ لا، احنا بنخسر في كل الألعاب، بس الصراحة يعني هي لعبة واحدة اللي ما بنخسرش فيها، يمكن عشان مركز معاها شوية يعني. كرة الباسكت النسائية هي فعلا اللي أقدر أستثمر فيها جامد، وأوعدك بعد 3 سنين أقدر أصدر بره مصر. واو كيوتيز كيوت قوي. يلا يا بنات، يلا يا حبايبي، يلا على التدريب عدل. بطة، نعم. تعالي هنا يا حبيبتي. أمرني. مفيش وقت للتدريب خالص عشان عندي ظروف دلوقتي، يلا الغي التمرين. نعم يا عين امك، ده لو ما كانتش العيال دي تتدرب النهارده هتربى لك المكان اللي فيه. انت بتكلمي رئيس نادي وانت بتكلم مدربه لعبه راقيه، مدربه بنات. بني؟ هي بتدرب فراخ؟ اسكت انت مش فاهم حاجه. طب خلاص يا بط، خلاص روحي يا بابا كملي التمرين، اتفضلي. ياه، دايما بتغلبني بالحجه. هي دي مدربه الباليه؟ لا، ده كان المبنى الاجتماعي، لقيت محدش بيقعد فيه قلت اما اجيبه واعمله مدربه باليه. الله على دماغك يا فخر، من واحنا صغيرين وانت بتفكر صح. امال ايه؟ اسيب المبنى مهجور يعني الشباب يقعدوا يضربوا فيه ويلعبوا قمار؟ لا، استفاد منه انا احسن وهكله في مصلحه الكيان.
لا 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 لا، ركزوا معايا هنا، تتسحلوش معاها، عشان اتسحلت معاها مره وهي بتدرب العيال، قعدت شهر بيجيلي كوابيس. يا ساتر يا رب. ما تبصيش يا ريتاش، بصي قدامك. بطوط. نعم. اوعي تاكل حد من العيال عشان اهاليهم بييجوا يشتكوا لي انا. يا فخر هنعمل ايه؟ ولا انت لو سالت السؤال ده تاني انا هقوم انتحر دلوقتي. سيبوني نفسكم خالص وانا هتصرف في موضوع السحاوي ده بدماغي انا بقى. ولا سيد، انت ما تعرفش حاجه عن ابوك واخواتك يا؟ انا ما اعرفش طريق حد غيرك. تمام، يبقى انا هبعت الواد دقدق يعس وراهم كده ويجيب لنا اخبارهم. على الله التسهيل. انا هطلع دلوقتي اغير وانت اعمل حسابك هتيجي معايا مشوار. مشوار ايه اللي هتاخدني فيه؟ لا بقى، اعملوا حسابكم ان مفيش اسئله من هنا ورايح، اللي هقوله هيتنفذ على طول. ايوه يا باشا، هنروح فين يعني؟ عند ماي اكس خطيبتي، كانت واخده مني 150,000 جنيه وذهب والماظ وشبكه وياقوت وشوكولاتات، كانت واخده حاجات كتير قوي. كان زمان الواحد معاه فلوس، انما دلوقتي الجنيه بقى براجل لا مؤاخذه. حلو، احنا نتنكر احنا التلاتة ونروح لها لحد البيت ونهددها بسكينة. لا، بمسدس، ولو ما رضيتش تدينا الشبكة نقتل لها حد من اهلها، ما جابتش معاها سكة نديها رصاصة في كتفها عشان تعرف ان احنا ما بنهزرش. الله، انا جاي معاك وش. ولا سيد، انت متأكد ان مراتك دي بنت ناس؟ انا مش متأكد ان دي مراتي اللي جت معايا اساسا. ايه الدموية دي يا ريتاش؟ ايه مش عاجبكم؟ امال كنتوا هتعملوا ايه؟ كنا هنروح لها القصر. قصر؟ هي ملكة؟ ملكة ايه؟ دي بعد ما سابتني اتجوزت وزير ألماني، سابته وراحت اتجوزت قنصل كرواتي، بعديها بفترة اتجوزت أمير ويلزي، في النص اتجوزت إمبراطور صيني، بين دول بقى اتجوزت قط شيرازي دكر، بعديها آخر واحد خالص ده كان مهراجة هندي كبير جدا، بنالها القصر بتاعها. ايه ده؟ هي خطيبتك دي كانت شغالة في السيرك الدبلوماسي؟ السيرك الدبلوماسي؟ انت جاهل يالا؟ اصلها كانت قربت يعني تحكم العالم. هي ازاي اتجوزت كل دول؟ هي خريجة ايه؟ خريجة قومية العجوزة، دي بنت ناس جدا، ده اهلها كانوا مشتركين في نادي الترسانة يعني. احنا هنروح لها القصر ونقول لها طلباتنا وعلى الله التسهيل. وافقت وافقت، ما وافقتش يا واخد قوتي يا ناوي على موتي. يا اهلا بيكم. اهلا بيك. والنبي يا ابني روح انده لنا مدام عاشوره. حضرتك تقصد مدام اشوريا؟ اشوريا؟ ما اسمها اشوريا. اقول لها مين؟ قول لها فخر العرب، معاه فاتوره قديمه ووقت دفعها جه. تمام، اتفضلوا. شكرا. بس جامدة قوي يا فخر، فاتورة قديمة دي عايز ابقى استخدمها، بس مش عارف بقى استخدمها في انهي موقف. لا انت ما ينفعش تستخدمها. ليه؟ لان انت ما تعرفش حد غير انا وريتاج، وانا كده كده عارفها، وريتاج مش هتفهمها. بس انا هتجنن. انت امتى اتجوزت المهراجة؟ اتجوزت المهراجة ايه يا ابني؟ انا اتجوزت مرات المهراجة. انت عايز تشيلني نصيبه يالا؟ لا مؤاخذة يا فخر، معلش ما جمعت. ازيك يا عاشوره؟ توموكو كاشيا. لا مفيش توموكو، هو النهارده. ازيك يا عاشوره واتكلمي عدل بدل مظبوطك. توموكو كاشيا. خلاص يا فخر، شكلها مش هي الست اللي احنا جايين عشان. مش هي ايه؟ انت هتستقبل يالا وانا توه عنها؟ هي عاشوره بنت تامر الغطاس، وهتقولي بقى ولا سيح لك اكتر من كده؟ جرائية. عاوز ايه يا فخر؟ خلاص بقى ما تزعلش. خلاص؟ خلاص ازاي؟ انا مش عارف ايه اللي وداني هناك، بس قلبي هو اللي وداني. لما شفتها وهي بتدلع المهراجة بيدلعها، دمرتني، كسرتني 100 حتة من جوه. يا عاشورة، عاشورة اللي ما كانتش الشمس بتطلع غير لما تفتح شباكها. انا بردان. ياه، شوقتني ان انا اشوفها. هي حلوة؟ حلوة؟ دي من علامات الساعة.
ده انت لو شفتيهم هما الاتنين جنب بعض هتعرفي ان دي اقذر قصه حب انجبها التاريخ. يا جماعه المصلحه دي ما فيهاش فلوس، تعالوا نشوف حاجه تانية تجيب لنا فلوس. بلا تانية بلا تالتة، انا هاخد الشبكه بتاعتي، يعني هاخد الشبكه بتاعتي والا هروح امزع لها وشها ده. طب والحب يا فخر؟ في الكلوب. انت عبيط يالا يا فخر، حتى لو احنا عايزين ناخد الشبكه هناخدها ازاي؟ يعني هنسرقها؟ المشكله مش في كده، المشكله هنسرقها ازاي. هنسرقها ازاي؟ هو انت عايزه تسرقي يا ريتاج؟ انت خلاص بقيتي زيه؟ هو انا طول اكون صبي من صبيان المعلم فخر العرب برضه؟ عشت يا معلم ريتاج. لا ده انت اتهبلتي بقى. استنى بس، انا في مخي فكره ممكن تدخلنا بيت المهراجه وندعبس جوه براحتنا. حلو، قولي لنا الفكره دي بقى بالراحه ومخمخي فيها. ايه ده؟ انت بتشربي بصوت يا ريتاج؟ بس يا كلوديا يو، اقول لك يا معلم، ¿Cómo estáis? مرحبتين. اهلا وسهلا. منو انتي؟ انا مدام صفاء من المركز الثقافي الهندي وجايه اقابل المهراجه مارد. مهراجة أنا مهراجة مارد، شحمو لحمو كرتونتو. حضرتك اهلا وسهلا يا فندم. احنا في المركز كنا جايبين هديه بسيطه كده لحضرتك عشان نشكرك على اعمالك الخيريه اللي كنت بتقوم بيها في الهند. احنا بصراحه في المركز بنحترم جدا الشخصيات المحترمه اللي زي حضرتك يا فندم. لا أنا ما يقوم بخير أبدا، أنا مهراجة شرير ما يفعل خير. لا ازاي يا فندم؟ لا افتكر اكيد عملت خير. لا انت كده هتبوظ الخطه والنبي. شنو خطة بوز؟ خطه ايه يا فندم؟ انت تقول خطة بوز. انا قلت لا، انا ما قلتش، انا قلت خير، يعني يا رب تفتكر الخير اللي عملته. افتكر والنبي. نعم أنا افتكر. أنا في واحد مرة أنا كان يمشي بسيارة إشارة مرور يعطي واحد مسكين 1 روبية، وعشان اديت الروبيه للمسكين ده احنا جبنا لك الفيل الآلي. اتفضل يا فيل. شنو؟ فيل. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو لا ما تخافش حضرتك، ما تخافش، ده فيل آلي. شنو يعني فيل آلي؟ انت شايف حاجه من عندك يا فخر؟ ايوه شايف. بطل وش بقى عشان ابقى سامع. العمدة الآلي مع العم فؤاد رحمة الله عليه راح يصطاد. نعم ايوه بالظبط كده يا فندم. شنو يسوي؟ ده بيعمل على حسب الاوردرات الصوتيه، يعني تديله الاوردر بصوتك بيعمله في اكشن على طول. طب انا يا بيه شوف. هتشوف دلوقتي. اطلع خطوه يا فيل. اظبط نفسك معايا كده واطلع خطوه قدام. اهو بالفيل مش بجسمك يا حمار. طيب اهو. بس ارجع خطوه كده. شفت يا فندم؟ ما شاء الله ما شاء الله. انا يا بيه اسوي اوردر براحتك. انا يقول اتفضل. فيل ست. ما شاء الله ما شاء الله. قوم فلافيلو. سلم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طب ايه حضرتك، قبلت الهديه ولا ايه؟ طبعا هديه جميل من نفر جميل. فخر انا عايز اعمل بيبي. على الله تعمل حاجه هنا، انا بقول لك اهو. طب استنى كده. انا صفاء يا جناب المهراجه. صفاء اسم جميل. انا يبي يطلب منك طلب. اتفضل. انا ينفع عشا سوا؟ هو الراجل ده بيعاكس ولا ايه؟ بيعاكس؟ ده انت مش شايف اللي انا شايفه. لا لو كده بقى انا هخرج له من الفيل واظرفه الزلومه. على الله تخرج بره الفيل. بتعشى؟ لو خرجت هنتحبس يا غبي. نروح نتفسح في النيل، مركب فلوكة. ماشي نتغدى نتعشى براحتنا يا فندم. انا اي حاجه، انا فري. ده هي كمان شكلها مقبله يا مقبله. طب حاسب بقى فخر. تيجي في اي حاجه. لا مش هينفع يا فندم، مش هينفع. ليش؟ عشان الفيل قفش عليا. ليش يقفش عليك؟ هو جوزك فيل ولا شنو؟ لا معلش يا فندم انا اسفه. لا انا ممكن يسبح هذا فيل. انا يسبح هذا فيل تحت رجلين. مال انت. معلش انا اسفه، انا هضطر استاذن بقى. معلش. لا ليش يستأذن؟ ما انا سايبه المركز لوحده وزمانه يضرب يقلب على بعضه. انت يقعد 5 دقيقة. معلش والله لازم امشي. 1 دقيقة. باي باي. باي باي. باي. مسيرك يا جميل تميل. ماشي يا ريتاش، لما اخرج لك من الفيل. فلافيلو انت يجي ورايا. تعال ورايا. فلفل جميل ما شاء الله ما شاء الله. فلافيلو الناس.
الواد ابن المهرجة ده تقيل قوي، ده اتقل من الفيل اللي احنا شايلينه. انا متاكد ان في 4 جواه. معلش يا سيد، استحمل. اوه فلطحون، خفيف خفيف كده في البوز. ما انا واخد الظهر وشايل الواد على كتفي، وانت واخد الراس بالزلومه ولا فارقه معاك. يا ابني وانت فاكر الراس دي سهله؟ انت مش متخيل كميه الالم اللي بستحملها لما الفيل يصدع. دكتور وليد الصاوي وصل وعاوز يقابل حضرتك. اوكي انا يجي، روح. خلاص يلا انزل فلطحون. فيل تعال معي. الله اكبر، وطي يا سيد عشان الواد هينزل. اوطي؟ ده انا هقلب امه. تعال فلفله، تعال فيلو. اهلا سمو المهراجه، سمو المهراجه. ويلكم ويلكم دكتور شنب ابيض. اهلا وسهلا. تفضل. اهلا سمو المهراجه. It is a great day today and also big news يا جناب المهراجه. اخبار عظيمه، اخبار عظيمه يا جناب المهراجه. شنو فيك؟ انت ما يشوف فيل؟ يشوف فيل. ايه يا الله، فيل حلو جميل. طبعا طبعا، ما انت هندي قد الدنيا، لازم يبقى عندك فيل. امال يبقى عندك ايه؟ سكوتر. المهم خلينا في الموضوع اللي انا جاي لك. سكوتي، شنو سكوتر؟ انت ما يعجبك فيل ولا شنو؟ لا بالعكس، ده جميل خالص، عسل. الله، حلوه جميله حلوه. المهم خليني في الموضوع اللي انا جاي لك. انت يعرف الدكتور شنب ابيض، انت يعرف ان هذا فيل هو يشتغل، انا اصدر اوامر صوتيه هو نفذ. يا راجل انت يا بيشوف؟ نشوف. فلفل، انت ارقص شويه شويه الدكتور شنب ابيض. ما شاء الله ما شاء الله. مين الراجل الغريب ده؟ شكله ايه يا فخر؟ هو شبه الصرصار بس لابس بدله وبيتكلم زينا عادي. وده بقى بتحط له فلوس في زلمته يسلم عليك زي الفيل اللي عندنا في الجنينه؟ انت لو ما يحترم نفسك انا احط لك فلوس في زلومه. مال انت سقف. شنو تبي؟ يلا خلص سرعه سرعه عشان انا مو فاضي، انا يبي يلعب مع فيل. ما هو انا جاي لك النهارده يا جناب المهراجه بخصوص موضوع الجوهره اللي كنا اتكلمنا فيه قبل كده. دكتور وليد، ما في كلام. انا ما يقدر استغنى عن هذه الجوهره. هذه الجوهره ميراث عائلتي لالاف السنين. أنا يهرب من هند وسند وبلاد تركب الأفيال بسبب هذه الجوهرة. عائلة باتشان يجري ورايا يريد أن يقتلني وياخد هذه الجوهرة. يعني هو احنا ما ينفعش نتفاهم مع الإخوة في عيلة باتشان ونحل الموضوع بشكل ودي كده، قعدة هندي كده زي قعدة العرب بتاعتنا، ونخلص الموضوع من غير أكل وأذية؟ لا ما يصير. أنا يقول في طار بيني وبين عائلة باتشان، ما يحلوا إلا الدم. يا جناب المهراجة افهمني، عناصر النانو تكنولوجي اللي موجودة في الجوهرة بتاعتك غير مسبوقة بالمرة، ومع وجود الاختراع بتاعي هتقدر تعمل كونتاك معاه عن طريق الالكترومagnetic. انت فاهم معنى الهري اللي انا عمال اهريه معاك ده من الصبح ايه؟ انا ما يفتهم شنو انت هتهري شنو. معناه ان انا وانت ممكن نغير التاريخ، نغير شكل الكون. تخيل انا وانت صورتنا على صفحات الجرائد والمجلات في كل حتة، والنانو قاعد في وسطينا كده مستربع صغنن كده، أرباح بالملايين. ده غير إن سعر الجوهرة بتاعك هيتضاعف بالمليارات. سامع اللي أنا سامعه يا سيد؟ أنا مش سامع أي حاجة من عندي. طب ركز في الكلام كده وطرطق ودانك. أطرطق في ودانك؟ على الله تعمل كده، بقول لك طرطق ودانك يعني اسمع كويس. أنا ما يبي مليارات، أنا عندي مليارات وايد، أنا مش عايز مليارات. يا سيدي أنت مش عايز مليارات، أنا عايز إيه الغلاسة دي؟ لا ده الجوهرة دي بقى تخصنا أنا كده. جوهرة إيه؟ أنا مش فاهم حاجة. مالكش دعوة أنت، سيبنا ركز. اف الريحة دي يا فخر، محدش يعمل كده أبدا جوه فيل. مش أنا. لا أنت، ما فيش غير أنا وأنت جوه الفيل، هيبقى مين يعني الفيل؟ هو أنا كده بقى، لما بركز بعمل كده. عاجبك تركب معايا اركب، مش عاجبك خلاص. مش اتخانق يا فخر. الله، فلفل شنو فيه؟ شنو سويت لي فلفل؟ شنو سويت؟ أنا عملت حاجة؟ أنا قاعد مرمي جنبك أهو من الصبح.
انت مش عالم كبير، انت شوف شنو فيه هو. شوف لا دي حاجه بسيطه جدا، ممكن يبقى اللابلاتين بتاعه لدع في السنسور او البطاريه بتاعته عايزه تتعضعض. ايه الحقيقه يا سيد؟ ده هيغيروا لك البطاريه. يا نهار اسود، ده انا اللي واقف ورا. طب يا رب بقى تطلع بطاريات قلم مش طرش. يا ابني افهم بقى، ما يبقاش مخك ضلم. قول زي ما انت عايز للصبح، انا يستحيل اختلس الجوهره. تختلس؟ ايه الكلام الاوفر ده؟ وبعدين انت جاي الفيلا هنا ليه؟ تطعم مساكين؟ ما انت جاي عشان تسرق. دي حاجه ودي حاجه يا فخر. وطي صوتك بدل ما تحبسنا. دي حاجه ودي حاجه يا فخر. احنا جايين هنا نرجع شبكتك اللي اتقلبت منك، لكن هتدخلني بقى في حوار اسرق جوهره مهراجه، والمهراجه ده اكيد راجل واصل. انا كل ما بتخيل السيناريو ده بتوتر يا فخر. انا اتوترت يا فخر، اتوترت والخناقه بدات تجي. انا اتخنقت. طب اهدى طيب، ما تعياش عليا، ما تعياش عليا. ولا افهم، انا عمري ضحكت عليك؟ لا. طيب اقسم بالله احنا لو جايين الفيلا هنا عشان نختلس مش هقعد دقيقه، احنا جايين عشان نسرق. بجد؟ اه والله. وبعدين بدل ما نسرق الشبكه هنسرق الجوهره. طيب هو انا ينفع اعترض؟ دي بقى لا. لا يا فخر انا اتخنقت. طب اهدى والله مخنوق يا فخر. طب العيا تعبان والله. اهدى يا عم، روح البس الفيل. يلا روح البس الفيل. فخر بقول لك ايه، بص كده من الزلومه شوف لو في حد جاي. لا يا عم انا بتقرف ابص من الزلومه، انا بعمل فيها بيبي. ركز بقى عشان احنا شكلنا في الريسبشن. طب اكسر بقى كله شمال، اكسر كله شمال. ما تيجي تسوق مكان انت. هو انت ماشي تزحف كده ليه؟ انت لابس شبشب حمام؟ لا مش انا يالا سيد، الظاهر في حد جاي علينا. طب اقف اعمل نفسك فيل. ماشي يلا. يا نهار اسود، الحق يالا، ده المهرجة طاير في الجو. طب حاسب كده وريني. لا يا عم ده سند على العصايه. حلو. طب تعالى بقى نقف جنبه هنشوف هيحس بينا ولا لا. ولا يا سيد، مهرجة مش حاسس بينا خالص. طب بقول لك ايه، عشان نسبقها اكتر بقى اعمل زئير الفيل. ما اسموش زئير الفيل، اسمه صهيل الفيل. لا اسمه خرير الفيل. اسمه سمير الفيل. انا بعرف اعمله، ممكن تسكت؟ ها حس بينا ولا دريان بالدنيا. حلو، مد ايدك بقى وارتش الجواره. مش عارف اخرجها من الزلومه يالا. بس سيد، مد ايدك انت والطش منه الجوهره من على صدره. تحضر لي بقى ظهر الفيل على صدر المهراجه اهو. ورا واسع. ما عنديش ورا. واسع انا واقف لك واسع. الفيل لو حك مني والله ما يحصل لك. طيب يا عم ما تخافش، اكسر بقى كله. ماشي. اكسر كله انا معاك اهو. هوب بس احنا اتقفشنا يا فخر. فلفل حرامي اسرق جوهرة. انت موت الحين. اجري يا سيد اجري ازاي ده قافش في ايدي يا فخر. مالك يالا سيد؟ ضربك؟ الراجل بوظني يا فخر. جت في الفيل؟ لا جت في الدرفيل. حالي. طب صدرهولي انا بقى. كروتي شيلني على ظهرك حليب يا لبن. يلا تعال. مهرجة انت يسرق ولا لا
ادوجن. اهرب يلا ساب بسرعه يلا. انت اضرب اجري فلافيل وحيوان، انا يجيب انت حتى لو في بطن حوت. مد يا سيد. مش هيقدر يا فخر، هو الفيل ده ما بيتعبش. ستوب يا فيل ستوب. ايه ده؟ احنا خبطنا كلب؟ لا خبطنا كلبه. يلا يلا بسرعه. ايوه بالراحه. طيب ثانيه. ايه يا انتاج؟ ايه انتوا نايمين ولا لا ايه؟ صاحي اهو. السلام عليكم. عليكم السلام. امال العبيط بتاعنا فين؟ العبيط اهو قاعد مكتئب من ساعه ما عرف ان حبيبتك دخلت المستشفى وكانت هتروح فيها. يا سيد ايه يا ولد؟ ايه يا عبيط في ايه؟ ايه اللي انت عامله ده كله؟ اكتئاب، حاسس باكتئاب، حاسس اني داخل على صرع شديد يا فخر. معلش يا اخويا معلش. اكتئاب ايه ونيله ايه؟ ده دخل جاب باسكت الزباله وقلبه هنا عشان يكمل النمره اول ما رنيت الجرس. شكرا يا بنت الاصول. وعلى فكره انا ما دلقتوش اول ما رن الجرس، انا دلقه من نص ساعه. انا عايز اعرف بقى كل اللي حصل ده ليه؟ انت بجد بتسال؟ يا اخي حسبي الله ونعم الوكيل فيك. يا فخر يا فخر احنا كنا هنقتل نفس شريره. الست جالها شلل خماسي. ما تأفورش، شلل رباعي، دماغها لسه بتتحرك. وبعدين اديك قلت نفس شريره، دي كانت حراميه ونصابه وسرقاني وطيق العمى ولا طقهاش. انت نفسك ما كنتش بتحبها صح؟ صح. فوق بقى كده بقيت احسن. صدق يا اخي احسن بكتير. كانك شلت الغيامه من على مخي، انا زي ما كنتش شايف الكلام ده كله. يا ريتنا قتلناها يا اخي. المره الجايه يا عم لو قابلتها لك هقتلها قدامك. وبعدين انت محبك الدنيا قوي ليه يا سيد؟ اذا كان جوزها المهراجة نفسه عامل عيد ميلاد ابنه بكره وهيذبح فيل. لا يا راجل، ده احنا كده بقى لازم ندخل له دخله تانية. معاكي حق، عشان لو دخلنا له زي اول مره في فيل هيفقسنا. المره دي نخش له في خرتيت. اقعد يا. بما ان عيد ميلاد الواد بكره احنا لازم نروح له ونعيد عليه. مش ده الواجب ولا ايه يا رجاله؟ صح يا تكتكه يا ماجده. يا خساره حته الماظه مدفونه في قلب الزباله. والله معاك حق. منو انتوا؟ جايين احنا جناب مهراج عشان انت في دينجر. عائلة باتشان عرفت مكانك هنا في ايجيبت، وهذا في جات لك هدية. كان في 2 عائلة باتشان كانوا عايزين يقتلوا كاهن وياخدوا الجوهرة. انا كنت متأكد ان هذا هيحصل ليه، ولكن منو يعرف في سفارة هذه المعلومات؟ وانت ليش ما يتكلم هندي؟ ليش؟ لا احنا قبيلة هندية تتحدث العربية لكن بصبغة هندية. وزارة الداخلية في الهند عرفت معلوماتها هي، فجيت انا والضابط فورا لحمايتك هي وحماية الجوهرة راكيش. ضابطي كهالي تكي. مفهومي جناب مهراجة. مفهومي شنو مفهومي؟ انت ما يتكلم هندي ما يتكلم اردو؟ نهي جناب مهراجة اني اتكلم الهندية، ولكني درست شرطة انجليش في جامعة حلواني، عشان كده تلاقي الهندي بتاعي ضعيف شويتين. كنا بنقول ايه؟ كلبس بجنيه. انا يسأل عن اسمك مال انت. What's your name؟ اسم مال انا جناب مهراجة. انا ضابط بهاء سلطاني. وانا منسقة امنية في سفارة هند، سوفينار بودابار. فخر بقول لك ايه، بص كده من الزلومه شوف لو في حد جاي. لا يا عم انا بتقرف ابص من الزلومه، انا بعمل فيها بيبي. ركز بقى عشان احنا شكلنا في الريسبشن. طب اكسر بقى كله شمال، اكسر كله شمال. ما تيجي تسوق مكان انت. هو انت ماشي تزحف كده ليه؟ انت لابس شبشب حمام؟
لا مش انا يالا سيد، الظاهر في حد جاي علينا. طب اقف اعمل نفسك فيل. ماشي ماشي. يلا. يا نهار اسود، الحق يالا، ده المهرجة طاير في الجو. طب حاسب كده وريني. لا يا عم، ده سند على العصايه. حلو. طب تعالى بقى نقف جنبه، هنشوف هيحس بينا ولا لا. ولا يا سيد، مهرجة مش حاسس بينا خالص. طب بقول لك ايه، عشان نسبقها اكتر بقى اعمل زئير الفيل. ما اسموش زئير الفيل، اسمه صهيل الفيل. لا اسمه خرير الفيل. اسمه سمير الفيل. انا بعرف اعمله، ممكن تسكت؟ ها حس بينا ولا دريان بالدنيا. حلو، مد ايدك بقى وارتش الجواره. مش عارف اخرجها من الزلومه يالا. بس سيد، مد ايدك انت والطش منه الجوهره من على صدره. تحضر لي بقى ظهر الفيل على صدر المهراجة اهو. ورا واسع. ما عنديش ورا. واسع انا واقف لك واسع. الفيل لو حك مني والله ما يحصل لك طيب. يا عم ما تخافش، اكسر بقى كله. ماشي. اكسر كله انا معاك اهو. هوب بس. احنا اتقفشنا يا فخر. فلفل حرامي اسرق جوهرة. انت موت الحين. اجري يا سيد اجري ازاي؟ ده قافش في ايدي يا فخر. مالك يالا يا سيد؟ ضربك؟ الراجل بوظني يا فخر. جت في الفيل؟ لا جت في الدرفيل. حالي. طب صدرهولي انا بقى. كروتي شيلني على ظهرك حليب يا لبن. يلا تعال. مهرجة انت يسرق ولا لا ادوجن. اهرب يلا ساب بسرعه يلا. انت اضرب اجري فلافيل وحيوان. انا يجيب انت حتى لو في بطن حوت. مد يا سيد. مش هيقدر يا فخر، هو الفيل ده ما بيتعبش. ستوب يا فيل ستوب. ايه ده؟ احنا خبطنا كلب؟ لا خبطنا كلبه. يلا بسرعه. ايوه بالراحه. طيب ثانيه. ايه ايه انتوا نايمين ولا ايه؟ لا صاحي اهو. السلام عليكم. وعليكم السلام. امال العبيط بتاعنا فين؟ العبيط اهو قاعد مكتئب من ساعه ما عرف ان حبيبتك دخلت المستشفى وكانت هتروح فيها. يا سيد ايه ولا ايه يا عبيط؟ في ايه اللي انت عامله ده كله؟ اكتئاب، حاسس باكتئاب، حاسس اني داخل على صرع شديد يا فخر. معلش يا اخويا، معلش. اكتئاب ايه ونيله ايه؟ ده دخل جاب باسكت الزباله وقلبه هنا عشان يكمل النمره اول ما رنيت الجرس. شكرا يا بنت الاصول. وعلى فكره انا ما دلقتوش اول ما رن الجرس، انا دلقه من نص ساعه. انا عايز اعرف بقى كل اللي حصل ده ليه؟ انت بجد بتسال؟ يا اخي حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا فخر. احنا كنا هنقتل نفس شريره. الست جالها شلل خماسي. ما تأفورش، شلل رباعي، دماغها لسه بتتحرك. وبعدين اديك قلت نفس شريره، دي كانت حراميه ونصابه وسرقاني وطيق العمى ولا طقهاش. انت نفسك ما كنتش بتحبها صح؟ صح. فوق بقى كده، بقيت احسن. صدق يا اخي احسن بكتير.
كأنك شلت الغيامة من على مخي، أنا زي ما كنتش شايف الكلام ده كله. يا ريتنا قتلناها يا أخي. المرة الجاية يا عم لو قابلتها لك هقتلها قدامك. وبعدين انت محبك الدنيا قوي ليه يا سيد؟ إذا كان جوزها المهراجة نفسه عامل عيد ميلاد ابنه بكرة وهيذبح فيل. لا يا راجل، ده احنا كده بقى لازم ندخل له دخلة تانية. معاكي حق، عشان لو دخلنا له زي أول مرة في فيل هيفقسنا. المرة دي نخش له في خرتيت. اقعد يا. بما ان عيد ميلاد الواد بكره، احنا لازم نروح له ونعيد عليه. مش ده الواجب ولا ايه يا رجاله؟ صح يا تكتكة يا ماجدة. يا خسارة، حتة ألماظة مدفونة في قلب الزبالة. والله معاك حق. منو انتوا؟ جايين احنا جناب مهراج عشان انت في دينجر. عائلة باتشان عرفت مكانك هنا في ايجيبت، وهذا في جات لك هدية. كان في 2 عائلة باتشان كانوا عايزين يقتلوك هي وياخدوا الجوهرة. انا كنت متأكد ان هذا هيحصل لي، ولكن منو يعرف في سفارة هذه معلومات؟ وانت ليش ما يتكلم هندي؟ ليش؟ لا، احنا قبيلة هندية تتحدث العربية لكن بصبغة هندية. وزارة الداخلية في الهند عرفت معلوماتها هي، فجيت انا وظابط فورا لحمايتك هي وحماية الجوهرة راكيش. ظابطي كهالي تكي. مفهومي جناب مهراجة، مفهومي. شنو مفهومي؟ انت ما يتكلم هندي ما يتكلم اردو؟ نهي جناب مهراجة اني اتكلم الهندية، ولكني درست شرطة انجليش في جامعة حلواني، عشان كده تلاقي الهندي بتاعي ضعيف شويتين. كنا بنقول ايه؟ كلبس بجنيه. انا يسأل عن اسمك مال انت. What's your name؟ اسم مال انا جناب مهراجة؟ انا ضابط بهاء سلطاني. وانا منسقة امنية في سفارة هند، سوفينار بودابار. يا ابني انا اقصد الحاله اللي جات لي تاني دي. الحاله ايه اللي جات لك يا استاذ بيومي؟ ربنا يكفيكوا الشر يا ولاد. انا عندي المرض البيومي. يا ساتر يا رب. انت اتخضيت ليه؟ هو انت عارفه؟ لا. طب معلش يا عم بيومي، اتفضل. ممكن تكلمنا اكتر عن المرض البيومي ده عشان الساده المشاهدين يتعرفوا عليه ويعرفوا اعراضه وازاي يتجنبوه؟ حاضر. هو اسمه العلمي المرض البيومي، واسمه الشعبي مسقعه، انما في ساعات بيكتبوا في النشرات بتاعت الادويه دهيت اسم تالت له، اسمه اضطراب الهويه التفاقمي. طب وهل يا ترى في ادويه معينه بتاخدها المرض المسقعه ده؟ بتدفى بس، بتقل قبل ما انزل، مش اكتر يعني. انا هحكي لكم المرض ده بالتفصيل. زمان قوي كان في يوم اسود ربنا لا يعيده. فكرنيش، ما كانش عندي فيه تصوير. سامحوني الموضوع ده بيوترني قوي. كنت مخنوق، قلت اقعد طيب اتفرج مع الولاد على التلفزيون. كان بقالي كتير قوي ما شفتش الولاد. كان في فيلم رعب، عارفينه الفيلم بتاع البنت الصغيره اللي جلابيتها مقطعه وشعرها بيغطي وشها كده، عارفينه الفيلم ده؟ ايوه فيلم ذا رينج. ايوه زرنجة. زرنجة؟ ده كسر الدنيا في شم النسيم. لا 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 والله ما طبيعي، ابصم بالعشر مش طبيعي. لا لا لا. بمناسبة الرنجة بقى، تعرفوا اللحمة فسيخ؟ لا، ايه اللحم الفسيخ ده؟ ما اكلتهاش قبل كده. تعرفوش اللحمة فسيخ؟ الكفتة لحمة فسيخ. لا مش حلوة دي يا عم بيومي. بجد؟ والله استظراف بصراحة. طيب خلاص، طالما استظراف بقى اكمل حكي. المهم اندمجت مع الفيلم قوي، حسيت بحالة غريبة كده وكأني بمثل جوه الفيلم. تقمصت، ما فوتش غير على زعيق وصريخ. اعمل ايه يا ربي؟ قالوا لي روح للدكتور. رحت للدكتور، الراجل قال لي شوف يا استاذ بيومي، ما تفوتش اوردر، اي حاجه تجيلك اقبلها، مفيش يوم ما يبقاش عندك فيه تصوير.
يا عيني يا استاذ بيومي، وانا اللي كنت فاكرك نحيته بتشتغل عشان الفلوس. فلوس ايه يا ابني؟ انا معظم شغلي بشتغله من غير فلوس. حتى المسلسل اللي احنا فيه ده انا جاي عشانكم، ما خدش حاجه. مش ده زي مرة شادية اللي في عفريت مراتي؟ ايوه صح، هو الفيلم بتاع شادية وعلي ربيع. شادية ومين؟ علي ربيع. لو تسيبوني معاه عسل، هنتفاهم في كل حاجه. ما تيجي تقعد هنا. يا عم اسكت بقى، انا مش عارف ايه الحظ ده. حتى يا رب يوم ما نخطف ممثل يطلع مجنون. اخرس يا سيد فخر، في فرق كبير ما بين المرض النفسي والجنان. يا عم فكك مني بقى، خلينا نشوف هنعمل ايه في قصه الخطف بتاعتك دي. محدش من اهله هيرضى كده يدفع له الفديه. طب بقول لكم ايه، ما نشوف منتج يدفع له هو الفديه، لانه زمانه موقف 100 فيلم لحد دلوقتي. يا نهار ابيض، فكرتوني. ده انا كنت داخل فيلم بطوله بكره الصبح. اكيد هيجيبوا امينه خليل مكاني. طب يا جماعه وبعدين شكلها كده قفلت خالص. هنعمل ايه؟ هنتصرف ازاي لحد ما حد يدفع الفديه؟ بص، هو علاجه نمنعهم من الفرجه على التلفزيون. غلط، اوعوا تعملوا كده. تجي لي افتكاسه وانتكاسه وممكن اروح فيها. لا لا لا، انا عندي حل تاني. انتوا تسيبوني اتفرج على التلفزيون عادي خالص، بس اشوف بقى حاجات كوميدي لايت، منوعات، وتسيروني فيها. المهم ما اشوفش لا اكشن ولا رعب. ما كفايه طفح بقى. شاب بتعمل ايه يابا؟ معاها حق يابا، ده انت اكبر مني يا حاج، لا مؤاخذه. انا عارف ان السفره حلوه، السفره حلوه مفيش كلام، بس انتوا لا مؤاخذه عديتوا المينت شارج بزياده. يلا يلا امشي غور انت وهو، يلا جاي ليه؟ ايه اللي جابك؟ عايز حقي. حلو، مفيش كلام، بس لا مؤاخذة أخد الحق صنعة وبالإيه؟ وبالأصول. وأنت يعني لا مؤاخذة دخلت السيمة اللي أنت دخلتها دي يعني من غير لا مؤاخذة. أنا ما شفتش فيها صنعة ولا هوبت من الأصول. غشيم زيك تنو دب طخ رزع زو لو من ياما. إيه؟ غشيم زيك تنو طخ رزع دب زو لو من ياما. انت بتعرف تقول اردب انور في منورنا وارنبنا في منور انور؟ ارنب انور في منورنا. حلو. مربرنا. بربرنا. عشري، احنا بنتغفل يا ابراهيم. كان في دكر بط على السفره وشالوه يا ابراهيم. والحق يا ابراهيم، في واحد بيجري في صينيه رؤى هناك اهو يا ابراهيم. انا هفجر المكان ده. فجر مكان شبه واسبوع. اقعد ساكت يا عشر. ساكت ساكت يا هيما؟ ساكت ساكت يا عشر. اتكلم. بنت ديت خدت منك الشيبسي وما دفعتش ثمنه. كذاب كذاب يا سيدي المعلمين. وحتى لو خدت منك كيس الشيبس فتيجي تعمل النمره هنا، انت شارب ايه؟ شارب سفن؟ سفن؟ تعالى يا حوريه. روح هات الكيس يا حوريه. ايوه يا معلم، بس روح هات الكيس يا حوريه. انا سمعت عنك ياما وعارف ان قلبك جامد، بس اخضر لسه ما نشفتش. كيس اهو يا سيد الناس. انا حياتك تاني. الكيس ده انت فديت نفسك بيه، ده اول شغلنا مع بعض، والمكسب ليا كله. بينا عشر. استنى، الحسنة اللي في وشك دي البسها نوتيلا، ولا مؤاخذة حط عليها حتة كيكة فانيليا صغيرة كده، ودخل دماغك في الفرن نص ساعة، ولما تطلع كل وادعيلي. اتكل. بينا عشر. ايه اللي انت عملته ده يا معلم؟ كده تسيبهم يمشوا؟ لو عندك شجرة كريسماس موجودة في الريسبشن وزحملك الدنيا،
هتقطعيها ولا هتستني لشهر 12 لما بابا نويل يجي ويوزع الهدايا على الناس وتبقي خدتي خيرها؟ فهمتي حاجة؟ لا مش فاهم. طب والنبي يا ريتاج انا عايز حته من الورك المحمر ده قبل ما يجوا. احنا كده يعتبر ايه، عملنا له اللي هو عايزه. احنا مش عارفين اللي جاي ايه يا فخر. ما انا مش عارف بقى، مش مهم، عادي نبقى نجيب فراخ بلاستيك، ما تضايقوناش بقى. وانا جات لي فكره يعني كده واحنا بندفن ان احنا نجيب فرقه ونخش معاهم احنا الثلاثه نعمل لبنانيين ونبقى فرقه المنقوشه اللبناني، وان شاء الله يعني هتاكل مع اللجنه المنظمه عادي. انت بتعرف تتكلم لبناني؟ مش إلك دعوه. الله الوكيل ازعل مني. ها، لبناني ولا مش لبناني؟ ده شرقاوي. انت عايز تشترك في الحوار وخلاص؟ انا اعرف واحد شغال عند ابو رامز وبيتكلموا كلهم كده في المحل. مين؟ مسعد؟ ايه ده؟ ايوه مسعد ابن خالتي، انت تعرفه منين؟ ما هو ابن خالتك يبقى ابن خالتي برضه يا فخر، وخالتك من الشرقيه يبقى احنا كلنا من الشرقيه، واحنا بنتكلم شرقاوي كده. وبعدين يا بهيم، ابو رامز ده اصلا سوري. ايوه صح، عندك حق. بعيدا عن اللبناني، هنجيب منين دلوقتي فرقه تكسب؟ ايه ده؟ انت اتجننتي يا ريتاج؟ انت واقفه في فخر الشحات افسي، يعني اقوى فرقه باسكت نسائيه في الشرق الاوسط. هم دول الفرقه يا فخر؟ سيبك من الفرقه، هم دول اللبنانيات؟ انتوا هتقطموني من اول المشوار؟ الفرقه دي تربيه ايدي، يعني روح قتاليه وتحمل مسؤوليه. اجمع كشافه، يلا يلا يا بنات. ياه وحشتوني يا بنات. ما احنا لو كنا وحشينك بجد كنت سألت يا مسيو فخر. يا سلام، ما انت اللي بتغيري رقمك كل نص ساعه. الله، مش انت اللي معلمني ازاي اهرب من المان تو مان؟ احب اعرفكم باعضاء مجلس الاداره الجدد. اخويا مستر سيد الشحات ومراته مسيو ريتاج الشحات. يا اهلا وسهلا. اعرفكم بقى بالفرقه. ايه ده؟ انت مين يا ماما؟ انا بنت سنه اللي بتنضاف لك النادي يا كابتن، والنبي يا كابتن خدني معاك يا كابتن عشان خاطري يا كابتن. ماشي ماشي انتوا عطيني المره خلاص عشان يا خاطري حبيبي. هتاخدني يا خلاص كابتن خلاص والنبي يا ماشي كابتن عشان خاطري مره اعرفهم واحده بس. خاطري. اصبري اعرفهم على الفرقه وبعدين اشوف اخدك ولا لا. الحاجه سمر القسطه الكبيره، يعني عنصر الخبره في قلب الفرقه. ودي فيها نفس تلعب يا فخر؟ دي احسن واحده تستلم تحت ضغط. حاجه سمر طمن عليها اشوف فيها نبض ولا لا. الحمد لله. ما تقلعيش الماسك يا حاج. سناء. كابتن والنبي يا كابتن هتاخدني يا كابتن عشان خاطري. ثواني يا ماما لسه ما اخترتش. طب عشان خاطري يا كابتن تحركيش من انتوا عطيني الطابور، المره ما تحركيش من الطابور. اتفضلي يلا روحي اقفي مكانك. سناء صخرة الدفاع. دي نفسه بترضع يا ابني، انت مجنون. ما انا اخترتها عشان كده. مين اللي يسهر جنبي الليل؟ مين اللي باله معايا طويل؟ ام العيال العشريه. وعشان انا اخترتها رمز في الوفاء والانتماء للنادي. رفضت تولد في مستشفى، عشان كده لما جت تولد فضت لها البسين اللي بره ده ومليته ميه سخنه، نطت عملت ستارت طلعت بالطفل. بطه. كابتن والنبي يا كابتن عشان خاطري كابتن. اصبري يا ماما اصبري، قلت لك هشوف الناس الاول وبعدين هختارك ولا لا. اقسم بالله لو مسكتي لاخليها تاكلك. حاضر انا هبقى زي الارض، مش هتكلم والله يا كابتن خلاص، مش هتكلم، مش هفتح بقي خلاص، هبقى زي عمود. اخرسي. بطه شهرتها المطرقه المزدوجه. مش دي البلارينا؟ احنا اتفقنا ان دي المبنى الاجتماعي، يعني اقدر اوظفها في اي حاجه. كله بيخاف منها هنا في النادي وبيعمل لها 1000 حساب، من اكبر راس في النادي لحد انا بخاف منها وبعمل لها 1000 حساب. دي اللعيبه الوحيده المحترفه عندي هنا في النادي. ليه هي مش مصريه؟ لا هي هاف انت هاف. وفاء. اهو كده واضح ان دي بقى احسن واحده بتلعب هنا. دي حامل. حامل؟ الله يخرب بيتك يا فخر، جايب واحده حامل؟ استنى بس يا سيد، اكيد يعني تلعب حلوه قوي. والله ما اعرف حاجه خالص عنها خالص يا ابله. امال جبتها ليه؟ دي حامل، يعني الملايكه حواليها 24 ساعه، يعني اي دعوه منها لربنا مستجابه على طول. ربنا يكرمك وينصرك على مين يعديك. دي بقى اللي بتطرد الملايكه اللي حوالين الحامل. روكا الغداره. انا ملاحظه ان محدش جاب سيرتي يعني في الفرقه دي. على فكره انا كنت بلعب باسكت لحد جريد 7. ايه البطوله في شرب ال7 يعني؟ مش فاهم. وانا اكتر واحده شبه اللبنانيات، فممكن تاخدني معاهم والنبي؟
لا ما تقفريش بقى يا ريتاج، مش عشان شعرك اصفر وعينيكي خضرا تبقي لبنانيه. كابتن انت خدتهم كلهم ما عدا انا يا كابتن، والنبي يا كابتن باخدني عشان خاطر طب خلاص روحي غيري يلا. ربنا يبارك لك يا رب الله يخليك يا يخليك. كابتن. ربنا يلا يخليك عشان يا رب. بسرعه. شكرا يا كابتن والله. يلا ربنا عشان يبارك لك يا التدريبات. كابتن. يلا روحي غيري. طب شهاده بقى لله وللوطن كده، دول لا اجسام رياضيين ولا شبه اللبنانيين، ولو فتحوا بقهم هنتكشف يا فخر. انت قصدك يعني على اللبناني؟ ثانيه واحده. بطل. حبيتك بالصيف، حبيتك بالشتاء. ها سكتوا. عارفين ليه؟ عشان الفرقه اللي ورايا دي يا اساتذه هي اللي هتخليكوا تخشوا النادي هنا وانتوا معاكوا 2 مليون دولار. اتفضل يا حاج، بالهنا والشفا. وفي ايه النهارده يا حاج؟ كل سنه وانت طيب، النهارده عاشوره. يا صلاة النبي يا صلاة النبي، من يد من اعدامها. والعيال كمان جايين يتغدوا معانا. يا انس وينوروا، يا رب اجعل ايامنا كلها اعياد يا رب. ايه ده يا حاج؟ ده ماتش باسكت للناس تبعي. يعني ايه باسكت يا حاج؟ يعني كرة سلة. يعني ايه سله يا حاج؟ قوم اعمل لنا شاي يا حاج. حاضر. يا جماعه الجمهور ده واضح انه لبناني وممكن يفقسنا. طول الماتش نديله ظهرنا، وانتوا يا بنات طول الماتش نلعب واحنا مدينهم ظهرنا عشان ما نتفقسش. ممكن ما تتكلمش مع البنات خالص عشان المدير الفني؟ بنات طول الماتش عشان ما اعملوا زي ما قال لكم بالظبط. يا لهوي، راجل ببدله داخل علينا، شكله مهم وهيفقسنا خلاص. انا هكلمه. هو مين حضراتكم؟ ولا شو هالحكي؟ احنا المناقيش اللبنانيه، شو مفكر حالك قبضاي ولا؟ بس انتوا مش شبههم خالص. ايه هذه صوره قديمه قبل عمليه التجميل. معاك ما يثبت ان انتوا المناقيش اللبنانيه؟ انت هتصاحبني ولا؟ ولو شو بك يا خيي، شو بك يا زلمه؟ في ايه يا عم مالك ما تصبر؟ مش لبناني ده يا ريتاج. ما عم تصدقنا؟ يعني بنكون قتلناهم في البول تبعاتهم واجنا نلعب الماتش مكانهم؟ خيي بيي صح مش عاجبك؟ بنات يلا هلا نروح ناكل شاورما من ابو حيدر ومانجا قطع يلا. طب خلاص نلعب الماتش وبعدين نشوف الورق. ايوه اظبط حالك. يبوني هالشنبات الحلوات. شد من هنا يلا. طب كنا هنتفقس. الست اللي ماسكه العمود اسرع لو سمحتي. يلا يا بنات يلا نقعد كده. عايزكم دقيقه قبل الماتش لو سمحتوا ارجوكوا. اخيرا جت اللحظه اللي كلنا بنحلم بيها. احنا كل مره بنلعب عشان نخسر، دلوقتي حققوا حلمي وحلمكم. خلونا نلعب عشان نتعادل. هو ده حلمك؟ انتوا عمركم ما كسبتوا قبل كده؟ لا هي مره باين. يا نهار اسود مره باين. يا ريتاج لو سمحتي ما تكسريش مقادفهم. كل ماتش عندنا مهم، فعايزين نبدا الماتش ده رجاله ونلعب زوم دفاع. بقول لكم ايه، هلا صبايا هلا يلا نلعب بنات. انت بتقول ايه؟ مش هيفهموا لبناني.
تصدق عندك حق. يلا يا اختي الدردحي انت وهي، انزلوا لي افرشوا لي في الملعب ده كله، يلا. يا ستي اقعدي، دي قاعده. بطه ايه؟ ايه مش هتنزلي الملعب؟ ما تستبري يا ماما، وانا شغال عندكم ولا ايه؟ ايه القرف اللي احنا فيه ده؟ انتوا شارينا؟ يا جماعه احنا في مرحله جس النبض. فخر جس نبض. وايه ده كمان؟ جس نبض. طب يا بط ايه ده؟ جس نبض. على فكره الحامل اللي انت منزلها دي خطر جدا تلعب بالشكل ده. خطر تلعب بالشكل ده؟ ما وليد سليمان لعب ماتش الترجي وهو بالشكل ده. لعب ماتش الترجي وهو حامل؟ لا، وهو متحامل على نفسه، على الاصابه بتاعته. يا جماعه احنا ازمتنا ازمه ثقه، نديهم الثقه هيدونا اللي احنا عايزينه. الحامل اللي مش عاجباك دي يا بيه اقسم بالله بتعمل صينيه بطاطس بالفراخ ما هتاكلها في حته. مهم نعوض نلم ونعوض العوض على الله. ايه يا بطه؟ في ايه؟ بتزيلي الدنيا كده. بطه اظبطي نفسك، ايدك بتترعش على الكوره. بقول لك ابعد عني. بعيد ايه يا بطه يا حنش؟ نسيتي نفسك ولا ايه؟ اوريك نسيت نفسي ولا ايه؟ انت مين انت؟ مين ايه؟ انت مش عارفه انت بتكلمني؟ انت مين؟ انا المدرب يا بطه. مدرب يا وشك فر علينا اقعد. طب خلاص يا بطه، تعالي اقعدي ريحي وانا هنزل مكاني. لا يا حبيبتي ما عندناش بلد تنزل بالليل. طب نحب نغير لك الشبشب ده بجزمه عشان تعرفي تلعبي كويس؟ هو الشبشب تعبك في حاجه؟ لا العفو يا بطه خلاص. في ايه بالظبط؟ خلاص اتفضلي انزلي. هتقعد تتريق علينا؟ خلاص اتفضلي يا انزلي. بطه خلاص، على الله التساهيل. يلا يا بطه. يلا بلا سناء دفع بلا سناء، بس يا بلا سناء، يلا بلا سناء. عايشه بلا وفاء، يلا بلا وفاء، بس يا بلا وفاء، يلا هات يا بلا وفاء. ايوه بلا روكا، يلا بلا روكا، هات يا بلا روكا، يلا بص. البت دي زنانه مسمار، كرهتني في الاطفال. لا يا جماعه والله دي مش زنانه خالص. امال ايه اللي خلاك تجيبها؟ قعدت تزن عليا قرفة اهلي. بلا روكا والنبي يا بلا روكا، امسكها مره. بعدوا بقى كده. بنت يا روكا امشي عدل وبطلي مياع. طب عايزه، طب امسكها طب. ايوه طب بطه، طب عشان خاطر طب اديها لي طب. لا الفلوس راحت علينا خلاص. يا رب صحيح ما يكونش فاتح التلفزيون بيتفرج على الماتش. كده مش هناخد ولا مليم. ما تحاول يا حاج بدل ما انت متعصب كده، جيب لنا فيلم هندي. هندي ايه؟ استنى بس اما نشوف المسرحيه دي هتخلص على ايه. ايه ده؟ هي دي المسرحيه؟ ده انا كنت فاكراه ماتش تنس. حاجه قومي هاتي لي شاي. مش شاي اهو يا حاج. هات لي عاشوره. حاضر يا حاج حاضر. العيب مش في اللعيبه، العيب في الخطه. العيب في خطتي انا؟ ايوه العيب في خطتك انت مدرب متكبر ومغرور. ممكن بقى زي كل الفرق نوقف جون. نوقف جون فين؟ نوقف جون بدل الاجوان اللي عماله تخش فينا زي الرز دي. اجيب منين انا بني ادم قد كده اوقفه على الحلقه يقعد يلوش لي في الكره ويصد؟ ممكن لو سمحت ما تتدخلش في خطتي خالص، حاسبني اخر الموسم، ولو هتديني تبس يبقى كرم منك يعني. قبل بطه والنبي قبل بطه. يا نهار اسود ابو ايمن، نهار اسود. محسن النمر؟ هو ايه اللي جابه هنا؟ مين محسن النمر ده؟
ده جوز البت سناء. هو خرج من السجن امتى؟ هو جوز البت سناء كان في السجن اصلا؟ عارف سفاح المعادي؟ يا نهار اسود، هو ده سفاح المعادي؟ يا ريت ده اللي سفح سفاح المعادي. ساب البيت عمال يضرب ليل يا بنت، والواد قاعد عمال يعيط وساب المواعين. انت عرفت منين ان انا هنا؟ ده الماتش بيتذاع على هوا يا بنت. خلاص يا عم محسن معلش عندنا الحوار ده. معلش يا كابتن انا لازم امشي دلوقتي. تمشي دلوقتي ايه؟ ده ماتش، هو لعب عيال؟ انت بتزعل مراتي قدامي؟ الحقنا معلش يا عم محسن والنبي معلش سيبه اخوي. يلا يا بنت يلا قدامي. معلش يا كابتن، تغيير اضطراري بس، تغيير اضطراري. هننزل مين يا فخر؟ يلا زي ما احنا يلا. انت عسكفنا يا فخر العرب. دي فرصتي، انزل العب بقى والنبي. تنزلي فين؟ هو احنا في عيد الام؟ اوعى ايدك. ما تسيبها تنزل، ما هي بايظه. وبعدين يعني هننزل مين؟ انا اللي هنزل يا ابني. لا يا حاجه سمر. اعمار بيد الله. يا جماعه الست دي خاطر تنزل تلعب. الحاج سمر اللي مش عاجباكي دي من اصحاب الثلاث رئات. بجد والله؟ يعني زي حسام عاشور وطارق حامد كده الفتنس عالي؟ لا هي من اصحاب الثلاث رئات بجد. يلا يا سوسو، يلا يا سوسو، يلا. اوف دي نسيت الانبوبه. مش مشكله، لابسه شنكار. حلو. على الارض على الارض. يا صلاة النبي يا صلاة النبي.